قاعد في التخت ولا بوصلني أهم إيميل في حياتي. مرحبا موسى، بحب نشتغل مع بعض في دبي. شفت هذا الإيميل أنا بمثابة المفتاح اللي رح يطلعني من حالة الظلام اللي أنا كنت فيها، لأنه تخيلوا مرقت علي سنة كاملة وأنا مش قادر أتطلع بحالي بالمراية. ما فكرت كتير في الموضوع، سافرت، وبعد ما خلص أول يوم دخلت الحمام بدي أتحمم واللي بنصدم بالمراية. ركزت في ملامح وجهي، حكيت مستحيل أكون هذا أنا. وهون كنت بين حالتين، بين أكمل بحالة النكران أو أعترف لنفسي إني وصلت القاع. وما أصعبها إنك تعترف لنفسك إنك وصلت القاع. كان نفسي أشارك هاي الأفكار مع أخ، مع صديق، بس هون أنا كنت لحالي، ما قدرت أستحمل مشاعر الوحدة، فطلت موبايلي وبعت رسالة لصديقي: شكرا للفرصة بس أنا راجع على الأردن. راجع على الأردن وعندي مهمة واحدة اللي هي أستعيد موسى. أي هدف بالحياة من دون خطة نتيجته الفشل. فأنا كان عندي الهدف إنه بدي أستعيد موسى بس ما في خطة. فاللي صار رجعت لأسلوب حياتي القديم واللي هو عبارة عن صحي متأخر، أكل سيء، وقعدة طويلة على الموبايل. بيوم من الأيام مروح على البيت الساعة 2 بالليل، بدخل ولا بنصدم بلاقي أبوي بوجهي وبقول لي: يابا أنت وضعك مش طبيعي، أنت عم تهرب من إشي. صفنت، ما عرفت شو بدي أحكي له. حكالي: سجل هذا الرقم عندك رح يفيدك. جدك راح عند المعالجة هاي وساعدته كتير، وانت في تشابه بينك وبين جدك، سجل رقمك وروح عندها. صحيت تاني يوم، حجزت الموعد، وتخيلوا من كثر صعوبة الوضع المادي كانت أول مرة في حياتي بستخدم مصاري الحصالة. حجزت الموعد ورحت، قالت لي: موسى شوف، مشكلتك واحدة، مشكلتك إنك أنت أول ساعة في يومك بتحدد مصير اليوم كامل. يعني إذا أول ساعة في يومك كانت سيئة فكل يومك يكون سيء، وإذا أول ساعة في يومك كانت ممتازة فكل يومك يكون ممتاز. فالحل كان ببساطة إنه يومي يتقسم ل4 أجزاء، 6 ساعات 6 ساعات 6 ساعات 6 ساعات، على أساس لو أول جزء من يومي كان سيء يضل عندي 3/4 اليوم أعوض فيه. الحل الثاني والأهم، وهذا الجزء اللي بدي إياكم أنتم تاخذوه اليوم من التوك، إنه يكون يومك يلبي ال3 حاجات هذول. تعطي حق لروحك، تعطي حق لعقلك، تعطي حق لجسمك. فأنا كنت مهمل هذول ال3. فبهاي الرحلة بلشت بروحي. أول إشي عملته رنيت على أمي تليفون. فكيف ممكن أشوف هاي الابتسامة ونفسيتي ما تتحسن؟ وفعلا صادق اللي قال: كل ما زاد همك روح بوس راس امك. من انا وصغير بحب العاب الطاوله، سواء مونوبولي، اونو، شطرنج. فرجعت العب العاب طاوله مع ابوي الله يرحمه. شكرا. كيف بقدر أحكي عن روحي من دون ما أجيب سيرة الصلاة؟ فانتقلت من إنسان بيصلي صلاة واحدة يوم الجمعة لإنسان كل يوم بيصلي في المسجد. وهيك خلاص بكفي. خليني أحكي. شكرا. وهيك بكون أعطيت روحي حقها. ننتقل لعقلي. كان نفسي أرجع ألتزم في موضوع القراءة، ما كنت قادر ألتزم لحد ما خطر في بالي فكرة: ليش ما أعمل نادي للقراءة، نجتمع مرتين بالشهر، نتناقش بالكتاب، وبناء عليه نتحمس كلياتنا بعض إنه نخلص الكتب. فنزلت هاي الفكرة على الإنستغرام، والحمد لله قدرنا مع بعض نخلص 10 كتب.
شكرا، زكوا والله مش دافع لهم. مين هون عنده تفكير زايد؟ ما شاء الله. اوكي، ممتاز. هاي النقطة جدا مهمة. محسوبكم هون متفجر، والله متفجر. يعني أنا هلا عم بفكر شو بدي أتعشى، طب مش عم بعطي سبيتش. أوكي، الحل الوحيد اللي ساعدني إني أفرغ الأفكار اللي براسي إني أجيب ورقة بيضة وأكتب عليها كل إشي بخطر في بالي. بدك تحرقها تمزعها أنت حر، بس صدقني لما تحط كل أفكارك اللي مقرقتك على ورقة غير ترتاح. أخيرا، غرفة النوم. كانت غرفة نومي زمان مكان بشتغل فيه وبنام فيه وبعمل كل الاكتيفيتيز فيه. بعدين قلت اسمع، مستحيل عقلك يرتاح إذا مكان الشغل هو نفسه مكان الراحة. فاللي عملته، عزلت كل غرفة النوم وخليتها جدا بسيطة لتكون فقط معمولة للنوم عشان عقلي يرتاح وينام. وهيك بكون أعطيت عقلي حقه. ننتقل للجزء الأخير وهو الأهم، جسمي. إذا بتسألني سؤال موسى شو أكتر إشي أنت بتشتاق له بأيام المدرسة، بقول لك حصة الرياضة مع الشباب. فاللي عملته، جبت الكتاب السنوي، فتحت على صورة صفنا، قعدت أبعت مسج لواحد من الشباب: إخوان شو رأيكم نرجع نلعب رياضة مرة ثانية؟ الشباب تحمست، والحمد لله بعد 10 سنين قدرت أجمع أولاد صفي مرة ثانية. في مقولة بتحكي dress good feel good. فكر فيها، لما تكون حالك شعرك لابس مرتب كيف نفسيتك بتكون. فانتقلت من إنسان بحلق مرة بالشهر ولا بالشهرين لشخص بحلق مرتين بالشهر. انتقلت من إنسان طول الوقت فاقع الهودي هاي اللي شايفينها السوداء وماشي، فرجعت ألبس لبس رسمي أكثر، عشان ثقتك لما تكون لابس لبس مرتب بتكون غير. وهيك بكون أعطيت جسمي حقه وعملت التوازن اللي اتفقنا عليه أنا والمعالجة النفسية. بعد ب5 أشهر بنعزم على عرس صاحبي في الأردن، وبتصدف إنه بيكون في نفس الفندق اللي أنا نزلت فيه بدبي قبل 5 أشهر، بس هاي المرة فرعهم اللي بعمان. زفينا صاحبي، دخلت الحمام بدي أغسل وجهي، بتطلع ولا بلاقي نفس المراي اللي شفت حالي فيها بدبي، بس هاي المرة كانت غير. هاي المرة كانت غير لأنه وأخيرا قادر أميز ملامح وجهي. وأخيرا بعد سنة كاملة موسى رجع. احتفالا في الموضوع طلعت برا وخليت شخص عشوائي يصورني الصورة اللي انتم شايفينها وراي. نزلت بوست على الانستغرام وكتبت بالكابشن boy it feels good to be back. طبعا ما حدش عارف شو اللي عم بصير خلف الكواليس، بس أنا هاي الصورة بالنسبة لي كانت بمثابة الانتصار، وما قدرت أستحمل الفرحة، فقررت أني أعزم كل أصحابي تاني يوم اللي تعرفت عليهم بالمدرسة بالجامعة. إجا تاني يوم، إجا وقت الأكل، بتطلع بدي آكل أول لقمة، بلاقي كل الناس اللي أنا بحبهم قاعدين على طاولة واحدة. وهنا استوعبت شغلتين. الشغلة الأولى، لو كنت ضليت في دبي هاي الوجبة كنت راح أكلها وأنا لحالي. والشغلة الثانية، في لحظات في الحياة كل ما للعالم ما بغنيك عنهم، ومنها هاي اللحظة. بالنهاية يا منزقف يا ما منزقف. بالنهاية أكيد في منكم من اللي عم بحضر إجا اليوم جرجرة على الإيفنت وحاس حاله وضعه صعب. فإذا أنت حاليا في القاع، رسالتي إلك وحدة: ما في حدا رح يشيلك من القاع غير نفسك، فبلش من اليوم. شكرا.